صباح الخير عليكم، يا رب تبقوا بخير وبصحة وبسعادة. سعيد اتعرف على توماس، ومع ان سعيد وتوماس الاتنين شخصيات ودودة جدا وحبوبة جدا في مجتمعاتهم، الا ان الاتنين مش قادرين يفهموا بعض. الاتنين اخدين انطباعات غلط عن بعض. سعيد اخد فكرة عن توماس ان هو بارد، وتوماس اخد فكرة عن سعيد ان هو همجي. عايزين نعرف الموضوع ده ليه حصل، ايه الاختلافات الثقافية بين الشرق والغرب اللي تخلي الانطباعات تبوظ بالطريقه دي. في الفيديو ده هنتكلم عن الاختلافات في العادات والتقاليد اللي بين الشرق وبين الغرب، وده مش معناه ابدا ان في ثقافه احسن من الثانيه. اعتقد ان كل ثقافه هي احسن بالنسبه لبيئتها، ويمكن الثقافه او العادات والتقاليد تتحسن اذا حصل بس اختلافات بسيطه، مش معنى ان هي تتشال كلها وتيجي مكانها ثقافه ثانيه. نبدا باول حاجه، هو التعامل الرسمي. التعامل الرسمي في الشرق، الرسميات عموما هي حاجة مهمة جدا جدا. احنا عايشين عشان الرسميات، احنا عايشين عشان الناس تبجلنا وتقدرنا، واحنا نبجل ونقدر الاخرين. ده شيء مهم في ثقافتنا، ومش في ثقافتنا كعرب بس، انما كمان في اليابان، وكمان في الهند، وكمان في الصين، وكمان في روسيا. لما تدخل مكان، اول حد بتسلم عليه، اول حد بتجري عليه عشان تسلم عليه، هو ده اكتر حد انت بتحترمه. لما حد مهم بيجي يسلم عليك لازم تقف، ما ينفعش تفضل قاعد وانت بتسلم عليه. بعد 14 سنة خدمة في ثانوي بتقول لي كل الحاجات دي بتبين قد ايه انت بتحترم اللي قدامك. الموضوع مختلف خالص في الغرب، لان الشكليات والتعامل الرسمي ده ما بيعبرش بالضروره عن احترام اللي قدامي. انت ممكن تلاقي الولاد بينادوا ابهاتهم باساميهم من غير بابا ولا ماما، باسم الاب على طول، وده مش معناه ان هو ما بيحترموش. ممكن تلاقي الموظف بينادي المدير بتاعه باسمه، وده مش معناه برضو ان هو ما بيحترموش. انا بنادي الدكاتره عندي في الجامعه باساميهم، وده مش معناه ان انا ما بحترمهمش. طب ايه اللي يحصل لو انا في الغرب حاولت ان انا اناديهم باساميهم زائد ان انا ادي القاب؟ هيتفهم الموضوع ده بطريقه مختلفه خالص. هيتفهم ان انا اما ان انا ساذج، او ان انا بحاول اتملقهم يعني علشان اوصل. طبعا خلي بالكم ان احنا في كل الكلام احنا بنتكلم عن الغالبيه العظمى، يعني في كل قاعده شواذ سواء في الغرب او في الشرق. لكن برضو لازم تخلي بالك ان بعض الشعوب مهتمه جدا بالالقاب، زي الانجليز او الفرنسيين. الانجليز لحد دلوقتي لسه مهتمين بالالقاب، الفرنسيين مهتمين جدا جدا بالالقاب. نظام الاسماء في روسيا مختلف عننا شويه، نظام اسمه باترونيميك، وده معناه ان اسم الشخص زائد اسم الاب، وكمان في يعني مقطع بيتضاف لاسم الاب. فانت لو هتحيي مثلا واحده اسمها كاتيا، ما ينفعش ان انت تقول لها سترازيديا كاتيا، لان انا مش اخوها او حد من العيله او يعني صاحبها الانتيم. لازم انادلها باسمها الكامل، سترازيديا كاتيا انتونوفا. My name is Masha Rostova. I'm a Russian agent. في المكسيك عندهم الموضوع مختلف. اسم العيلة هو عبارة عن اسمين مع بعض، اسم عيلة الأب واسم عيلة الأم. في الاجتماعات والمقابلات كمان الموضوع بيبقى واضح قوي بقى في ثقافة الشرق والغرب. انت لما بتبقى بتتكلم مع حد في الشرق وهو عمال بيكلمك وانت عمال بتهز في راسك او بتقول له ده معناه ان انت ماشي كمل انا معاك. انما في الغرب معناه حاجه تانية خالص، معناه ان انت متضايق من الكلام او متضايق من القعده، نفسك تكون في حته تانية دلوقتي، او انت شايف ان الكلام ده كلام عبيط، فبيدي انطباع مختلف تماما. المفروض الاجتماعات حتى لو في العمل هي اجتماعات علشان يحصل فيها ديسكشن، عشان يحصل فيها مناقشه. انما في الشرق بتبقى الاجتماعات علشان الواحد ياخد فيها تعليمات، ياخد فيها اوامر معينه. خلي بالك جدا جدا وانت بتتكلم مع حد وبترسم نفسك عليه ان انت يعني معاك ماجستير ومعاك دكتوراه ومعاك مش عارف ايه. ده غير بقى تصنيع الاجهزه الكهربائيه، الكترونيات، حاجه ولاعه، موبايل. تعال بقى حضره العمده، الرزق يحب الخفيه. الكلام ده بيبان ان هو غرور وتكبر، انما ممكن ينجح جدا مع الثقافات الشرقيه بما فيها برضو اليابان، الصين وروسيا. يعني عادي جدا هتلاقي الناس مهتمه انها تسمعك زي الشرق بالظبط. كتير برضو من الناس بيشتكوا ان هم في القعدات بتاعت الصحاب او في العمل ان هم باردين ما بيضحكوش. هي الفكره لا، ان هم بيضحكوا عادي جدا، بس هم بيضحكوا على حاجات معينه ما بتضحككش، وانت الحاجات اللي انت بتقولها ما بتضحكهمش. الثقافات مختلفه. شوية شاي يا ابني وحياتي. شايفينه؟ لا كده همشي. طريقه الكلام في الشرق علشان اوصل لك معلومه ممكن تبقى طويله جدا، يعني احنا بنحب البلاغه وبنحب التفقيم في الكلام والمقدمات. الكلام في الغرب لازم يبقى بسيط، خش في الموضوع على طول. ممكن فرنسا تشترك معانا في الموضوع ده برضه، بحب المقدمات الطويله. كمان في الشرق الكلام ممكن ما يبقاش دايركت، يعني انا ممكن ان انا المح لك، ممكن ان انا اقول لحد يقول لك حاجه. هنا في الغرب لا، لازم يعني بقول لك على طول كل حاجه انا عايزها، مفيش مشكله خالص. يا كبير امك حامل. فمش معنى ان انا بنتقدك ان انا بكرهك او ان انت شخص سيء، ان انا بنتقد الحاجه دي معينه. انما في الشرق لو انتقدتك مباشره فده معناه ان انا بجرحك، ان انا بهينك. هي امريكا علمتك الهبل والبجاحه. فانت برضو لازم تحط في الاعتبار ان لو حد وجه لك انتقاد ده مش معناه ان هو بيكرهك او ان يعني هو شايفك سيء. عادي جدا هينتقدك وبعد كده تخرجوا مع بعض، مفيش مشكله. انطباعاتنا في الشرق عموما عن اللبس دي حاجه مهمه جدا. انت انطباعك الاول بتاخده
من الشخص اللي قدامك لابس ايه، متسرح ازاي، عامل ازاي. ده حاجه مهمه جدا. الفرنسيين برضو مشتركين معانا في الموضوع ده جدا، يهتموا جدا بالشياكه ويهتموا جدا بشكل الواحد. ما ينفعش تلبس اي كلام او اي الوان او كده. بس ايه الشياكه دي يعني؟ والله العظيم كنت متوقع منك لعلمك، معلش بس دي اقل بدله عندي. انما عموما في كندا البس اللي انت عايزه، اصبغ شعرك اللي انت عايزه، واعمل اللي انت عايزه، مفيش انطباع. ده مش هيبين ان انت اهل ثقه او مش اهل ثقه. فتخلي بالك في النقطه دي، لان انت ممكن تلاقي دكتور الجامعه عندك عباره عن واحد صابغ شعره بنفسجي ولابس شورت وعامل تاتو على جسمه كله، مفيش مشكله خالص. محدش هيقول له انت ايه اللي انت عامله ده، لا انت تفكيرك ما هواش قد كده او انت علمك مش قد كده. كمان بالنسبه بقى بدل ما اتكلمنا عن الحياه الشخصيه، فانت حتى زميلك في العمل ممكن جدا ان هو ما يعزمكش على فرحه. ليه؟ لان انت زميله في العمل بس. انما انا ممكن اركب المترو في مصر وفي اخر الخط بعد الكلام مع اللي جنبي بقينا اصحاب اعزمه فخلاص بقينا اصحاب. لكن الموضوع مختلف خالص هنا. في نفس الوقت في الشرق احنا ممكن نعزم لافراح مش بتاعتنا، يعني ممكن اعزمك على فرح اخويا او فرح اختي. انما لو عملت كده في الغرب ده معناها معنى وحش جدا. ما عندكمش معازيم، فانت يعني جايبني فرح اخوك علشان املي يعني المكان ولا ايه؟ الفرنسيين اللي قلبهم على لسانهم على طول، انما الانجليز الى حد ما بيحاولوا ان هم يجملوا الكلام، وممكن ان هم في حاجات ما تعجبهمش ممكن ما يقولوهاش. خلي بالك كمان اذا كان المدير بتاعك حبوب وجميل، ده مش معناه ان هو يعني بقى ايزي خلاص ممكن تتاخر وكده. الحبوب والجميل ده ممكن ياخد قرارات كتيره، ممكن ان هو كمان يفصلك وهو بيقول لك احنا اسفين هنستغنى عن خدماتك بكل بساطه وبكل احترام وبكل مودة. كمان لما بتيجي تنقل لشغل تاني في الشرق، ده معناه ان انت ممكن خنت الشركه. في الغرب ما هواش خيانه، لا يعتبر خيانه، عادي. هي اساسا علاقه بين الشخص والشركه، علاقه نفعيه، احنا الاثنين بنستفيد من بعض، انتهت المصلحه خلاص كل واحد يروح لحاله. وعشان كده لما شركه بتفلس في الشرق يحصل مظاهرات ويحصل مشاكل، انما في الغرب الشركه تفلس ويتسرح الاف العمال وما تلاقيش ولا مظاهره ولا اي حاجه. خلاص اساسا الناس يعني لما بتسمع ان الشركه هتفلس بيسيبوا الشركه ويروحوا لحد تاني. الشركه ما خلفتش الموظفين ونسيتهم يعني. حرام عليك يا اخي، ليه كده؟ في ايه؟ في الشرق ممكن تلاقي موظف قاعد بقاله في شركه 20 سنه واكتر. هنا صعب ان انت تلاقي الارقام دي موجوده، لكن قليله جدا جدا. كمان ممكن تلاقي واحد بيجي يسلم عليك على طول، بيجي يسلم عليك على طول، وفي يوم ما سلمش عليك ومشي عادي خالص. احنا في الشرق ممكن نقعد نفكر هو ايه اللي حصل، هو انا عملت ايه غلط، هو ليه النهارده ما سلمش عليا وهو ماشي. اذا انت اتكلمت في الموضوع ده هو هيعتبرك طفل يعني. هو اساسا ما بيفكرش ان هو في حاجه حصلت او ان انت يعني بتفكر في مشكله. فعلاقات الود هتلاقيها اكتر في الشرق لكن اقل في الغرب. كمان في طريقه الكلام في الشرق سكوتك له معنى، الفاظك لها معنى، طريقتك في الكلام وانت بتتكلم له معنى. انما في الغرب انت بتقصد الكلام اللي انت بتقوله وبس، ايا كان انت واقف ازاي، بتقول ازاي، عملت ايه وانت بتتكلم. وراحت متكيالي على السين. ايه اتاكد على السين؟ تخيل. حتى انت في الشرق ممكن انت تقول كلام انت تقصد بيه كلام تاني، كنايه، زي ان انت بتتريق على حد يعني، فتقول له واحد خايب تقول له ايه الشطاره دي كلها. في الغرب الكلام ده ما هوش موجود، ما بيفهموش الكلام ده، الكلام المقصود بس هو الكلام اللي بيتقال. اما المواعيد دي فدي موضوع كبير جدا. ما عندناش المواعيد الدقيقه بالثانيه. لما اقول لك الساعه 9 فهتبقى 9 الا ربع، 9 ونص، 9 الا 5 كده يعني. انما هنا 9 يعني 9 بس بكل بساطه. كتير جدا من الناس هنا بيبقوا موظفين في الغرب وبعدين بيتاخروا، فالناس بتسالهم اتاخرتوا ليه؟ معلش اصل انا قابلت واحد صاحبي بره. ده عذر قبيح جدا وعذر ما هواش مقبول وعذر بيتقال كتير جدا من العرب. خلي بالك منه. فكره ان انت قابلت واحد صاحبك فكلمت معاه بره اتاخرت 10 دقايق، ده مش عذر، ده مشكله. كمان فكره العزومه، انت في الشرق لما تقول لواحد انا هعزمك على قهوه مثلا، اللي قدامك المفروض هو خلاص مش هيجيب فلوس معاه، انت اللي هتعزم فانت اللي هتدفع. في الغرب مش معنى ان انا بقول لك ان انا عازمك على قهوه معناها ان انا هدفع. العزومه معناها ان انا عايز اقعد معاك، حابب ان انا اقعد معاك. حاسب. مين اللي حاسب؟ انا محاسب النوبه اللي فاتت. حاسب انت ولا مش انا مسيك عصير قصب الشهر اللي فات؟ طب والفول والطعميه اللي انا محاسب عليهم يابا؟ طب مش انا ماكلك وش اللي قبليها والاتوبيس وانت داخل تسفر على الكمساري وانا اللي قطعت التذكرتين وانت لبست فيه؟ طب ما انا جايب لامك علبه زيت ما دفعتش ثمنهم لغايه دلوقتي، هنسيح على امي منسي اتكل على الله. بقول لك بس عشان تبقى عارف انا مش عايز افاتح يعني. كمان رد العزومه ما هواش موجود في الثقافه نفسها. فانت لو عزمت واحد غربي ودفعت له فعلا الفلوس هيعتبر ان دي حاجه جنتله وحاجه جميله جدا جدا، لكن ما تنتظرش منه ان هو هيرد العزومه. تبقى قاعد مع حد والحد ده حاطط رجل على رجل قدامك، ده مش معناه ان هو برده ما بيحترمكش. في
في اشاعه دايما بتتقال عن الاجانب ان هم يعني في الاكل عندهم ما اعرفش ايه عادي، لكن ما اعرفش ايه ما هوش عادي. غالبا اللي نقل لك حاجه زي كده وقعد مع ناس معينه او فئه معينه من الاجانب، او ان هو سمع الكلام ده من حد تاني. المهم ارجوك ما تسمعش كلامه، ما تسمعش كلامه خالص خالص، وخصوصا مع حد فرنسي. اوعى تسمع كلامه. والله قال لي مسيو كيسكي فو مانجي، قلت له كيسكي فو انت. في الشرق لما تبقى زعلان من حد وبعدين يعني عايز تصالحه، فممكن تبعت له حد كده، الحد ده يقول له والله ده احمد بيقول عليك كلام حلو والله وما اعرفش ايه، قدامك يفهم ان انت اللي باعت الشخص ده. اللفه دي مش موجوده هنا وما يعرفوهاش وما يفهموهاش. What do you want? What do you want? It's not that simple. What do you want? الهديه في الشرق في العمل ممكن تعتبر حاجه ظريفه جدا، حد عمل لك خدمه فانت يعني عايز تهديه او حاجه زي كده. انما في الغرب لو عملت حاجه زي كده فانت غالبا ترشيه، بتحاول ان انت تستدرجه لحاجه اكبر او لخدمه اكبر. انت حاطط لي 20 جندي في الباسبور؟ البص في العين احيانا حتى في الشرق ممكن يعتبر تحدي. البص في العين في الغرب عادي، بص في العين تكلم حد فبتبص له في عينه عادي، مفيش مشكله خالص. نقطة من الحاجات اللي دايما برضو بتسأل عليها او بشوفها في التعليقات هو ان في شخص اجنبي عزم عليا بلحم خنزير او عزم عليا بواين او بحاجه زي كده. هو بيعزم عليك بالحاجه اللي هو بياكلها، فارفض بلطف. هو ما يعرفش انت ايه ولا عقيدتك ايه ولا دينك ايه او اي حاجه زي كده. في الشرق عموما بيبقى فيه اهتمام اكبر بالدين، بيبقى فيه كلام عن الدين اكتر في الكلام، يعني في وسط الكلام بنتكلم في الدين. فتلاقي الروس بيتكلموا عن الدين كتير، الهنود بيتكلموا عن الدين كتير، والعرب طبعا بيتكلموا عن الدين كتير، الايرانيين بيتكلموا عن الدين كتير، الاتراك بيتكلموا عن الدين كتير، الايطاليين بيتكلموا عن الدين كتير وسط الكلام. طبعا كمان ضحكت مش معنى ان قلبها مال ولا خلاص الفرق ما بيننا اتشال ولا اي حاجه من الكلام ده. ارجوك بلاش فضايح. Do you love me? Do you need me? في الشارع عموما بنعتبر ان الشخص اللي بيستخدم المواصلات العامة او اللي بيستخدم العجلة الدراجة الهوائية ده يعني شخص ممكن يكون من فئة اجتماعية اقل. الفكرة دي ما هيش موجودة خالص بره، وعلشان كده لو قابلت واحد راكب على العجلة ده مش معناه ان هو اقل منك، ده ممكن يكون مديرك في الشغل. لا ثواني، ده ممكن يكون الوزير شخصيا هو اللي راكب العجله. في الجواز مفيش حاجه اسمها نستنى لما اجيب الشقه ونخلي الاهل يختاروا العفش. ده معناه ان انتم مش ناضجين كفايه. نضوجكم معناه ان انتم تقدروا ان انتم تستقروا في مكان وتستقلوا كمان بحياتكم. ففكره ان انت تستنى لحد ما تمتلك شقه ده معناه ان انت هتستنى 20 سنه، فمفيش حد هنا بيعمل كده. كلام بالايد برضه ده من الحاجات اللي منتشره جدا في الشرق، احنا بنتكلم كده بايدينا. انما في الغرب بيعتبروا ان ارتفاع نبره صوتك وكلامك بالايد خصوصا لو ارتفعت عن حد معين ده معناه ان انت هجومي بتهاجمهم. فتخلي بالك جدا من الموضوع ده، ما تحاولش ان انت ترعب الناس بطريقتك في الكلام. الايطاليين برضه واليونانيين زينا بالظبط، عندهم فريسكا زينا. كمان ارجوك عشان انا شفت الموضوع ده، اوعى تخبط على خد حد وانت بتسلم عليه. الكلام ده موجود في مصر بس مش موجود في اي حته ثانيه. حاول انت ما تبصش حد، يعني ده اللي انا اقدر اقوله لك، يعني لان انت هتلاقي يعني الدنيا متلخبطه خالص. اذا لقيت زميلك في العمل بيبوسك هو كده معجب بيك. لا ده نصايح انا اطبقها على دماغكم كلكم. لكن كل شيء النهارده علشان سعيد يفهم جيسون. هبقى مبسوط جدا لو ساعدتوني في الترجمه علشان نخلي كمان جيسون يفهم سعيد. لو عجبك الفيديو حاول ان انت تعمل لايك، وكمان لو انت جديد هيساعدني جدا ان انت تعمل سبسكرايب. شكرا ليكم جدا وشكرا لمتابعتكم. من هنا الفيديو الجاي دمتم بخير، سلام عليكم.